اليوم ميمتي باش تودكم بوصفة كمونية العيد، وعدنا إليكم من جديد بعد طول غياب، وإن شاء الله باش نرجعوا نهبطوا لكم وصفة ميمتي الزمنية كل نهار. اكتبوا لنا في التعليق شنو الوصفة اللي شاهينها. صدقوني الكمونية هذه من أبن ما تاكلوا في حياتكم، بنتها بالخبز الطابونة ديالي. كان تحبوا على وصفته اكتبوا لي في commentaire. هو ميمتي قصة اللحم وباش تقص أبن حاجة في الكمونية اللي هي اللصوق. قولوا لنا انتم شنو تسميوه؟ كمونية ما غير كبدة راهي ما تسماش كمونية. نحن مصلي على النبي الأعضاء الكل متاع العلوش نحطوها راه في الكمونية، من الكلاوي تمشي للقلب كل شيء نحطوه، ونزيدو حتى طرف شحم للبنة. تو نحطو كل شيء مع بعضه باش يطيب في الماء أكاهو. تو بعد ما طاب اللحم باش نفوحوه، نحطو زيت زيتونة، نحطو مغرفة طماطم ومغرفة فلفل أحمر، 3 مغارف صغار كروية بنتها غادرة، ودوب بلاش ملح لخاطر اللحم ما يحبش برشا ملح. تو نرجعو كمونيتنا تغلي على روحها من با درجين وتقوها حاضرة. توا كي تحضر نزيدو الكمون، كونش كان تحطوه قبل تولي مرة راهي. كان يعجبكم محتوياني وميمتي عملونا follow، واللي يحب على وصفة خبز طابونة للعيد يكتب لنا في ال commentaire باش نهبطوها. شوفوا ميمتي ما شاء الله عليها وهي تحمي في الطابونة، وخبزتنا طابونة تبدا خد بخد، هيك نحبوها نحن. اكتبوا لنا في التعليق توحشتونا كما نحن توحشناكم زادا ولا.